بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا الله. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
الله. ما شاء الله. ما شاء الله، سبحان الله، بارك الله في عمره. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. ما شاء الله. الله، ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له ما شاء الله. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر ما شاء الله. ولم يعي بخلقهن بقادر
شاء الله ما شاء الله بارك الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله سبحان الله. بلى بلى إنه على كل شيء ما شاء الله سبحان الله بارك الله في صوتك. ما شاء الله أنت أحسنت يا شيخ. بلى إنه على كل شيء قدير. ما شاء الله. ويوم يعرض الذين كفروا على النار. ما شاء الله جميل جميل ما شاء الله. أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ما شاء الله. فاصبر ما شاء الله. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. ما شاء الله بارك الله في صوتك. كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. ما شاء الله بارك الله. بلاغ
ما شاء الله جميل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى. ما شاء الله. والذي قدر فهدى. ما شاء الله ما شاء الله جميل. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك ما شاء الله بارك الله في عمرك. صحیح سے امدادات کو خبر ہونے لگا ڈرون. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما شاء الله. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. ما شاء الله. فالموريات قدحا. ما شاء الله ما شاء الله جميل. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. ما شاء الله بارك الله في عمرك. إن الإنسان لربه لكنود. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह अहसनुल जज़ा।